Salam alaikum. Aujourd'hui, dans cette vidéo, je vais essayer d'expliquer les QCM du cours compression médulaire lente et Inch'Allah يفيدوكم. هاد les QCM جبتهم من الأوتو إيفالياسيون اللي راهم في الدرايف. دونك قبل ما نبداو شنو معناتها compression médulaire lente. هادو sont des lésions تاع la moelle épinière، يعني راهم يتوشو la moelle épinière par un processus d'évolution lente. على بيان نسموهم lente parce كاين lente وكاين اللي يكونوا aigu. كي يكون عندنا ان بروسيس ديفولوسيون لونت كيما تيومور كيما دي انفيكسيون ولا انفلاماسيون، هذا نقولوا له كومبريسيون ميدولار لونت. عندنا قالك في بروميير كيسيون parmi les propositions suivantes quelles sont celles qui constituent des causes extradurales d'une compression médulaire. دونك حنا عندنا في هاد لا كومبريسيون ميدولار عندنا 3 كوز، سوا يكونوا اكسترادورال، سوا يكونوا اكسترادورال، سوا يكونوا انترادورال اي اكستراميدولار، سوا يكونوا انتراميدولار يعني داخل في لامال ايبينيا. اكسترادورال معناتها جايه كاع على برا، يعني ماهيش تدخل، راهي جايه برا على الدورمير. في هنايا في لي كوز تاع اكسترادورال، لي كوز اكسترادورال هما اللي فيهم بزاف كاع. عندنا باغ اكزومبل عندنا ميتاستاز فيرتيبرال، عندنا ايبيدوريت، عندنا دي زيموباتي، عندنا دي تيمور اوسوز بريميتيف، يعني سوا ميتاستاز ولا تيمور اوسوز بريميتيف، سوا يكونوا بينين ولا مالين. عندنا دي كوز انفكسيوز سبونديلوديسيت، دي سبونديلوديسيت ارني ديسكال، لي ميولوباتي سيرفيكال. هذا الشيء كاع هذو كاع لي كوز راهم اكسترادورال. انترادورال اكستراميدولار راح نشوفهم بعد، مي ليسونسيال عندنا غير زوج، عندنا المينانجيوم والنورينوم. والانتراميدولار اوسي عندنا لا بلوبار دي طون عندنا غير زوج اللي هما الايبونديموم والاستروسيتوم. دونك حنا قال لك في البروميير كيسيون لي كوز اكسترادورال، راح نبداو نشوفوا عندنا ارني ديسكال، وي راهي داخله مع لي كوز اكسترادورال. سبونديلوديسيت وي راهي داخله مع الاكسترادورال. نورينوم نو، نورينوم راه في انترادورال اكستراميدولار. ميتاستاز فيرتيبرال وي سي جوست. ايبونديموم ميدولار نو، ايبونديموم ميدولار راهو كوز انترادورال. هذه la première question. Deuxième question. Le syndrome lésionnel d'une compression médulaire peut se traduire par syndrome médulaire. عندنا le syndrome compression médulaire. Le syndrome de la compression médulaire comporte 3 syndromes. هذه في الكور. عندنا حنا par exemple عندنا هذه c'est une racine nerveuse، هذا comme exemple racine تاع la moelle épinière تكون دايره كيما هكا par exemple. حنا هاد لا راسين شايفيها راهم يفوتوا عليها دي فيسو، راهم يفوتوا عليها باغ اكزومبل دي فيسو موتور سونزيتيف اوتونوم، داكور، راهم يفوتوا عليها دي فيسو هادو لي فوا، سوا يكونوا فوا موتريس اكسيتيرا. كاع هذا الشيء راهم جايين اونكادري، وين جايين اونكادري في دون اون فيرتيبر، يعني في لوس، جايين بروتيجي بار لوس. بيان سور كاين هذوك لي ميناج وكاع، مي ليسونسيال هادو هادو 3 كومبوزون اسونسيال صح. لا كومبريسيون ميدولار قادره وين هي كومبريسيون راهي تصرا في لا كولون فيرتيبرال وتدخل حتى لا مال ايبينيا وتوشي لا مال ايبينيا. دونك هذيك لا كومبريسيون ميدولار قادره تكون اذا كي توشي كاع على برا. اش راح نسموها هنايا اذا توشات هنايا في الفيرتيبر في لوس، راح نقولوا لها ان سيندروم غاشيديان. سيندروم غاشيديان معناتها راهي توشي لوس، غاشيديان جايه من غاشيس معناتها لوس. شمعتها راح نشوفوا من بعد صح. عندنا اذا توشات لوس معناتها سيتان سيندروم غاشيديان. اذا توشات هاد لا غاسين، يعني اذا توشات لداخل هنا في لا غاسين، شو راح يسموها؟ راح يسموها سيندروم ليزيونيل، يعني هذاك الباسيون اذا ديك لا ليزيون صرات لهذاك الباسيون توشات لا غاسين، راح يدير دي سيمبتوم اللي جايين في لو كادر تاع سيندروم ليزيونيل. اذا توشات الفيرتيبر راح يعطينا دي سيمبتوم دون لو كادر دان سيندروم غاشيدي. راح نشوفوا لي سيمبتوم شام هما لي سيمبتوم تاعهم. اذا توشات هنا في هاد لي فوا، اذا كانت لا ليزيون صرات هنايا، اش راح يعطينا لي سيمبتوم؟ راح يعطونا ان سيندروم سو ليزيونيل، يعني تحت لو نيفو تاع لا ليزيون. باغ اكزومبل اذا صارت لا ليزيون او نيفو هنا هذه لا غاسين تاع تي 1 ليزيونيل، راح يعطينا دي سيمبتوم في لا غاسين هذيك في الجهه تاع تي 1. سو ليزيونيل لي سيمبتوم راح يكونوا تحت لا غاسين يعني في لي فوا، لي فوا سو تحت لا غاسين هذيك اللي توشات هذه اون جينيرال. لي سيمبتوم راح نرجع هنايا باش نديرو غير حاجه خفيفه باش نعقلوا عليهم. عندنا باغ اكزومبل هنايا هذا هذا السيت داير بريزونتيهم علامه. هنا شنو هما قلنا هذو عندنا 3 تيب. عندنا ان سيندروم ليزيونيل، سيندروم ليزيونيل نقولوه ثاني نقولوا له غاديكولار، معناتها جاي من غاسين. راح يمدنا لي سيمبتوم اون جينيرال غادي يدينا دي دولور راديكولار.
يعني سواء يكونوا ايزولي او ديبي ومن بعدها يزيدوا يديروا ديسيميناسيون ليسونسيال عاد يديروا لو راديكولار باغ اكزومبل نيفراجي سيرفيكوبراكيال دي زالجي ثوراسيكون سينتور اكسيتيرا. Aussi, راح يعطينا un possible déficit radiculaire avec hypoesthesie en bande. يعني في السيندروم ليزيونيل راح يعطينا ان ديفيسي وين الهيبوستيزي يعني هيبوستيزي واريفلكسي بصح في الجهه اللي توشته اللي في الجهه اللي راهي صاري فيها لا ليزيون داكور. اذا توشت في التي 1 تسمى الهيبوستيزي والاريفلكسيو كاع يصراو في هذاك التيريتوار داكور. هذا السيندروم ليزيونيل. ان سيندروم سو ليزيونيل ما يصراو كيما قلت لكم في هذوك لي فيسو لي فوا اللي يفوتوا على لا غاسين. باغ اكزومبل اذا توشات في لو فوا موتور عطينا دي تروبل موتور. تروبل موتور عندنا الماجور كاع هو سيندروم بيراميدال. سيندروم بيراميدال شنو نسيبو فيه؟ لو سيني ماجور تاع سيندروم بيراميدال هو سين دو بابينسكي بوزيتيف. راح نسيبو اوسي دي صح راح نسيبو دي هيبريفلكسي باراليزي سباستيك اكسيتيرا. هذو شنو معناتها سيندروم بيراميدال. اوسي راح نصيبو دي تروبل سونزيتيف كي توشاو لي فوا سونزيتيف. لي تروبل سونزيتيف باغ اكزومبل دي بيكوتمون فورميلمون اكسيتيرا عندنا بزاف. اوسي عندنا دي تروبل سفنكتيريان اذا توشاو لي فوا اوتونوم باسكو كاع راهم يفوتوا على لامون. اذا توشاو لي فوا اوتونوم معناتها يعطينا دي تروبل سفنكتيريان كيما باغ اكزومبل انكونتينونس تروبل يورينير اكسيتيرا. هذا اون غرو سيندروم سو ليزيونيل. سيندروم غاشيديان هو التخوازيام راح يمد لنا دي دولور يعني دولور اوسيز اللي يكونوا بيرمانونتي اي فيكس. راح يمد لنا اون ريدور سيغمونتير تاع الغاشيز و enfin la déformation segmentaire syphose scoliose etc. هذوما لي تخوا سيندروم لي سيبون في الكومبريسيون ميدولا اون جينيرال. صح نرجعوا لهنايا قال لك في الكيستيون هنا قال لك لو سيندروم ليزيونيل دو كومبريسيون ميدولار بو سو ترادوير با اون دولور غاشيديان. هنا ليزيونيل بصح غاشيديان راهي نمحي هنايا. غاشيديان راهي تاع لوس تاع السيندروم غاشيديان. هنا قال لك ليزيونيل تاع الغاسين تسمى هذه ماهي جوست. اون بارابليجي تاع واش تاع سو ليزيونيل تاع الفوا موتور. بارابليجي ثاني سيبوها سيني تاع السيندروم سو ليزيونيل ماهيش ليزيونيل تسمى فوس. دي تروبل سفنكتيريان هنايا نو هنا معناتها تاع لي فوا اوتونوم هنا ماهيش جوست. هنا ليزيونيل خاصنا نشوفوا لي سيني تاع الغاسين يعني سيني راديكولار. ان سين دو بابينسكي لا هذا بيراميدال معناتها سو ليزيونيل. اون راديكولارجي وي راديكولارجي هي نفسها الدولار تاع الغاسين تسمى هذه سي جوست. تسمى دوزيام كيسيون عندنا الاو سي جوست. هنا الا ما كتبتش عندنا الا والبي والدي هما اللي راهم جوست صح. troisième question قال لك هنا c'est un cas clinique. Madame هذه madame qui est âgée de 49 ans consulte pour une faiblesse des membres inférieurs. عندنا faiblesse d'installation progressive تسمى رانا في الكادر تاع لونت compression médulaire lente associée à des troubles sphinctériens. faiblesse راهي كاينه اتين تاع الفون موتريس. troubles sphinctériens راهي داخله مع لي فيسو اوتونوم. L'examen neurologique retrouve une paraplégie spastique et hyperréflexive. تسمى هنا وين رانا في البيراميدال syndrome pyramidal. hypoesthésie tactile et douloureuse au-dessous. هنا ركزوا مليح au-dessous de la ligne mamelonnaire et un signe de Babinski bilatéral. هذا الhypoesthésie قال لك dans ce tableau لا كومبريسيون ميدولا تاع الكومبريسيون ميدولا قال لك الايغام داروا ايغام باش اون اورجونس باش يعرفوا راهي جايه هاد لا كومبريسيون. كان سوري لو نيفو ميدولار تاع لا ليزيون. النيفو ميدولار تاع لا ليزيون هنا قال لك تحت لا لين ماملونير. لا لين ماملونير جايه او نيفو دو تي 3 ولا دي 3 تسمى تحت الدي 3 شي هي ماهيش اونتر سي 5 سي 4 سي 5 ماهيش اونتر سي 6 سي 7 ماهيش اونتر دي 1 و دي 2 راهي تحت تي 3 ولا دي 3 تسمى راهي دي 4 دي 5 وماهيش هذه دي 6 دي 7 تسمى لا ريبونس جوست الي